الو تزامن واش راكم صافا ان شاء الله تكونوا ملاح. الوغ طولت عليكم شويه، خليتكم تورغانيزيو روحكم في الجراماتيك، حطيت لكم لي لوسون كاعيتيك. الاخرانيه سيتي كونجكتيف 2 und كونديسيونال زاتس. اوكي، اليوم نهضروا على لي سوجي تاع الباك شويه. الوغ هذا سي لو باك 2010 ابيتور 2010 لو سوجي نيميرو 1 تيما 1. سيتي يهضر على دي دوتش براخه جلاندان und algerien heute. الوغ دوكاتيك باش نقعد نشرح لكم شاك سوجي ولا نمد لكم نبداو لا ريبونس با ريبونس سا برون دو طون وراح راح يكون بزاف طويل الفيديو ديالنا. الوغ نشرح لكم نعطيكم ليدي جينيرال تاع التكست ونقول لكم لي كيسيون كيفاش يطيحوا، وبيان سور تزيدوا تسيبوا لي سوجي تاع في سور انستغرام ديالي دويتش ليرين فراونينا كلار. الوغ تكست هنايا طاح على دي شفايت اللي هي سويسرا، هضرنا عليها فوليكت وين جايه، وهضرنا تانيك شحال فيها مكونتونن، وتانيك العاصمه ديالها دي هاوبشتات تاعها. هضرنا شبخاخ اللي يهضروهم تماك، شحال من لغه يهضروا تماك. هضرنا تانيك على اينفونر اللي هي عدد السكان تانيك. وهضرنا دي برودكت واش عندهم شوكولاد اوغن كيز يعني فروماج und so weiter und so fort. Das heißt spielt eine wichtige Rolle في هادو ما يلعبوا دور كبير في الاقتصاد ديالها ايكونومي. يا هادي الجيمان على واش تهضر. كالعادة في السوجي عندنا richtig oder falsch begründen Sie Ihre Antwort mit einem Zitat aus dem Text. toujours يعطيكم دي فراز يقول لك richtig oder falsch begründen Sie ob diese Sätze sind richtig. تقولوا warum richtig، تجبدوا لا فراز اللي تبين بلي richtig. كي تكون falsch ما تجبدوش الكوريجي، ناين تجبدوا لا فراز اللي تدل بلي falsch. كلار. Fragen zum Text. Fragen zum Text 2010 كانوا فيغ، بصح دوكا شحال ولاو عندنا نور A B und C دي نحاوها. كلار ماشي نحاو هاد لا كيستيون، نحاو وحده من هادو بصح دي خلاو هاد الجوغ د كيستيون. الوغ zum Beispiel هنا فوليك دي شفايت اين تقع المانيا، دي شفايت liegt وكملوا. كلار welche Sprachen spricht man in diesem Land، واش من اللغه اللي يهضروها. Wodurch ist die Schweiz in der ganzen Welt bekannt؟ zitieren Sie 3 Produkte. قال لك باش معروفة سويسرا في العالم وذكر 3 برودوي. كي يقول لك zitieren Sie 3 4 2 1 قد ما قال لكم zitieren سيتيو، ماشي قال لكم 3 وحديو 4 وهذيك 4 تانيك غلطة. ناي كلار. l'exercice دي اللي هو erklären Sie den folgenden Satz. دايما يقول لك erklären Sie. was bedeutet erklären؟ erklären معناتها اشرح expliquer. وش معناتها هاد لا فراز؟ ماشي تروح تقولها بالعربية. nein auf Arabisch ist übersetzen Sie. ترجم هذه هي باللغة العربية übersetzen Sie. International bekannt ist die Schweiz durch die Herstellung von Käse. Tout d'abord la phrase. افهم وش معناتها لا فراز بالعربية، ومن بعد ادي لي موكلي. هادوك لي موكلي ايساي باش نجيبو لي زينونيم ديالهم اوف دويتش. Herstellung وش معناتها Herstellung؟ معناتها انتاج. يا انتاج الجبن. معناتها دي شفاي زير بيكانت. وش معناتها بيكانت؟ معناتها بيغومت، معناتها مشهورة. das heißt famous، معناتها مشهورة باش بكيز. هكا نديرو اون فراز. كلار. هنا راني نشرح في لي كيسيون وانا فان نخلي لكم كاع لي ريبونس. اوكي good. kombinieren Sie وش معناتها؟ يعطوك هنايا دي فيرتر، يعطوك سوبستانتيف، يعطيك فيرب، يعطيك ادجكتيف، وحنا نربطو بيناتهم. ثم بايشبيل كي نقولوا كيز اللي هو الجبن ينتمي مع ميلش برودكتو. das heißt ميلش برودكتو معناتها متكون من الحليب، برودوي ليتي سي سا. كلار. هنايا زيد das heißt Wasser، das heißt البحر. Bevölkerung Einwohner اللي هي عدد السكان والكثافة السكانية. Land Grenzen، Land البلاد، Grenzen سي الحدود. اوكي. الوغ كانوا يطيحوا هادوما في زوج ابغيتس، واحد فيهم اللي يطيح فيغ هنايا يعطونا لي فيرب ولا لي سوبستانتيف ولا ادجكتيف وحنا نبلاصيوهم كيما ليكزارسيس تاع من تاع لو ليفر. كلار.
الوغ ان شاء الله تكونوا فهمتوا هاد لابارتي الاولانيه تاع تكست فيرشنس. اوكي 7 بونكت. gut نخدم عندنا Sprachfähigkeit, Entschuldigung, Wortschatz. Ersetzen Sie das unterstrichene Wort durch ein Synonym aus dem Text. Alors, وش معناتها؟ معناتها le mot souligné تجبدوا منه synonyme من التكست. synonyme. هذاك le mot souligné فيرين. وش معناتها فيرين؟ حنا كي يقول لك synonyme كي يعطي لك un nom, le synonyme تاعو un nom. Qui attaque un verbe, le synonyme de un verbe. Adjectif. Ce soit les synonymes ou les contraires. Deuxième exercice. Ergänzen Sie das Gegenteil des unterstrichenen Wortes aus dem Text. معناتها complétez باش بالgegenteil, بالcontraire. Okay? عندك einführen. عندكم بعد الاكزرسيس تاع Wortbildung. قادر يطيح Wortbildung على شكل كومبوزيتا ein Wort plus ein Wort يمدلك هذاك الكومبوزيتا، وقادر يطيح هكذا bilden Sie aus dem folgenden Verb. افهموها مليح. folgenden Verb das passende Substantiv. معناتها تجبدوا لي ابارتيغ من هاد لو فيرب substantif. ميم اللي ما فهمش السؤال كي يصيب هاد لو مو ويعطيك 2 بوين ويبدا لك بالدي، هنا واش معناتها؟ معناتها حيكون ارتيكل، وارتيكل توجور مع لي سبستانتيف. هذه باينه. الارتيكل بلوس غروس geschrieben einladen. كيفاش نجبدو ان سبستانتيف؟ نتفكروا توجور القاعده. وقت بيلدو روح نتفكروا القواعد ديالنا. عندك ان فيرب نجبدو منه ان سبستانتيف، واش نستعملو اونغ. هذاك لو فيرب يولي غروس geschrieben وارتيكل دي. كلار؟ نروحو بي. Bilden Sie aus dem folgenden Substantiv das passende Substantiv. اجبد لي من هذا السبستانتيف اي سبستانتيف. نروحو للقاعده كي مدنا سبستانتيف نحاولو نجبدو ان اوتر سبستانتيف الارتيكل اللي كان فيه يولي دي. الغروس geschrieben يقعد غروس geschrieben وعلى فين واش نزيدو schafft. كلار؟ نمر 4. Übersetzen Sie ins Arabische. Die Schweiz ist eines kleinsten europäischen Länder. يكون في راسكم فوكابولار. وعلاش نقول لكم دائما شاك يونيتي دو منها الفوكابولار ديالها. اوروبيشن سهله معروفه هاد الكلمه. كلاينستن قريناها في دوزيام اني. كلاين صغير، كلاينستن ولا هنا سوبرلاتيف. دي شفايتس اللي هي سويسرا، ولندا اللي هي البلدان. كلار؟ اوكي. غراماتيك يبداو القواعد ديالنا هنا. غراماتيك setzen Sie ins Präteritum. بزاف كيروحوا يشوفوا القواعد سؤال تحت سؤال تحت سؤال يتلف لهم ويقول لك مادام نروح نقلب وندير الباسيف. ناين. بريتيريتوم كل حاجه تقعد في بلاصتها. ادو لو فيرب صرتوه ريغوليي طبقوا عليه القاعده تاع بريتيريتوم. irrégulier كيف تعرفوا لو راديكال اللي يتبدل في لا ليست ونزيدوا له terminaison du présent. كلار؟ برك مع إيش RZS ما نزيدو والو. In der Schweiz gibt es 1 Million Ausländer. Le verbe geben هدايا le verbe irrégulier gab gegeben صافي يولي gab es. كلار؟ setzen Sie ins Perfekt. كيف نطبقوا القاعدة تاع perfect. ما نقلبوا والو ما نمسوا والو. نشوفوا لو فيرب وين راهو، نشوفوا هلا irrégulier ولا régulier، نشوفوا إلا يمشي معاه هابن ولا يمشي معاه زين. كلار؟ gut. نروحو دوكا ersetzen Sie die unterstrichenen Wörter durch das passende Modalverb. l'exercice تاع Modalverb قريب دايما يطيح. هنا عندك ersetzen معناتها عوض. في الدرس تاع المودال فيرب ياك فهمتكم قلت لكم قادر يطيح على شكل conjugaison، قادر يطيح في الباسيف، وقادر يطيح عوض.
لو مو سوليني ديالنا هنا هاد دي ابزيشت. حنا واش قلنا دائما نشفاو على لو مو كلي ديالنا. كي نعرفوا لو مو كلي نعرفوا واش مودال فيرب راح نعوضو به. اوكي عندك هاد دي ابزيشت والدوزيام زينت ان دار لاغ. شوفوا نتوما كيما راني شرحت لكم كاع السوجي، روحوا حوسوا عليه في الانترنت لو سوجي، حطوه قدامكم وبداو تحلوا وحطوا الشرح ديالي من الجهه وبداو تحلوا ابخي وتكون قدامكم بيان سور. كي تحصلوا في الغراماتيك يكونوا عندكم القواعد تاع الغراماتيك. اوكي جود. عندك ليكزيرس نيميرو 4 ergänzen Sie die Präpositionen. عندنا لي بريبوزيسيون قريناه هو الدرس الاولاني فيربن ميت بريبوزيسيونن. عندك aus über zu والان، كل وحده نحطوها في بلاصتها. grenzen an gehören zu verfügen über bestehen aus. هكا لي فيرب يمشوا. اوكي ليكزارسيس الاخراني اللي هو ديكليني غنزي ديكليني جماعه نوميناتيف اكوزاتيف داتيف والجينيتيف داخل معاه لي فيرب لي بريبوزيسيون كل وحده واش دوموندي. كلار واش شرحت الان مفهوم؟ شوفوا الا هاد لا ميثود عجبتكم ولا كو حابين نديروا هذيك تاع سابخون دو طون هذيك طول تاع نقراو تكست ونزيدوا شاك كل اكزرسيس نمد الجواب ديالو. جو بريفير نشرح هكذا كومبلي ونحط لكم لا فوي تاع الكوريجي سي ميو. ديجا انا درنا فيه 11 دقيقه. schreib Fähigkeit ein Thema zur Wahl. عندك تيما تخير تيما 1 oder تيما 2. ايس الاولاني واش معناتها واش شطالك طبق. schreiben Sie ein paar Zeilen über Algerien. تهضر عليها obligatoire. تيما 2 schreiben Sie mit Hilfe folgender Stichpunkte ein paar Zeilen über Österreich. تهضر على واش؟ تهضر على Österreich. نهضروا على النمسا. alors كي نهضروا على النمسا يمدونا لي زانفورماسيون كاعيتك. alors normalement فسي فاسيل كي يمدونا لي زانفورماسيون نعاونو روحنا شويه من التكست ولي فيرب اللي راهم في راسنا نقدروا نديروها. كلار يمدونا هاد لي زانفورماسيون لازم حنا ندخلوا لي فيرب ندخلوا لي كونجونكسيون اللي استعملناهم deshalb deswegen denn weil das. ماذا بينا نديرو لانترودكسيون نبينو بلي هذيك لانترودكسيون نخلو هذوك لي 3 كاري ومن بعد كي ندخلو ديفلوبمون كيف نبينو وانا فين قاعيتي كيف نبينو بلي هذه لا كونكلوزيون ونستعملو لي مو تاع كونكلوزيون. كلار وهم لي ريبونس. البرودكسيون اكريت دارو تيما 2 على Österreich. خلاو هاد ليسباس باش بينو الانترودكسيون باش بينو لو ديفلوبمون اي باش بينو لا كونكلوزيون. كلار الوغ كنت حابه شاك يونيتي ندير السوجي ديالها لي طاح كيما هدايا كيما النوتي الاولانيه 3 فوا واقيلا هي طيح ولا 4 فوا من 2008 ل 2019 طاحت في 2019 تانيك. درت انا هدايا وغدوه ان شاء الله ندير لونيتي دوزيام كونسلر ليبن وهي رايحه كي نكمل 6 يونيتي نزيد 6 واحد اخرين معناتها نعاود سوجي تاع نعاود من الاول يونيتي الاولى دوزيام وهي رايحه. الوغ هذا ما كان بور جوردوي داس على سور هويتو لي كومونتير اللي عندكم وبيان سور ما تنساوش سبسكرايب هذه باينه. لي كومونتير اللي عندكم حطوهم لي هنايا ولا في الانستغرام واش راكم حابين تزيدوا تفهموا تاع فراونينا 96 ولا دويتش ليرغن يعني لي دو سي دياولي. كلار das ist alles für heute. So tschüss.